الحمد لله رب العالمين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. إن الله بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. أشهد أنه القائل وقوله الحق إذ لا ينطق عن الهوى إن هو لوحي يوحى. قال المصطفى صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل ومن يأبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. وأصلي وأسلم على الحبيب المصطفى بأمر الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد نواصل بإذن الله وعونه شرح بعض معاني سورة الحديد. وقد وقفنا عند قوله تعالى يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا. فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبل العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء الله وغركم بالله الغرور إلى آخر آيات. أرينا أن المؤمنين نورهم يسعى بين أيديهم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم. والسعي هو المشي الحثيث، أي أن هؤلاء يساقون يذهبون إلى الجنة بسرعة. والله سبحانه وتعالى ما قال يسعون وإنما قال يسعى بهم نورهم، أي أن النور يقودهم حتى لا يتعبوا. كأن النور هو اللي يسعى، وإذا كان فما تعب في النور شمالهم يسعى نورهم بين أيديهم. ولذلك سمعت بين أيديهم يعني مباشرة قدامهم وعن أيمانهم قريب لهم كانوا بيمينهم. يسعى بشرى يقال لهم بشراكم اليوم. يقال هذه مش مذكور لكن يقال معنى محذوف. يقال لهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار. والمؤمن يبشر في عدة مواضع، يبشر عند الموت، يبشر أيضا في يوم القيامة. فبشريات كثيرة ينال المؤمن. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وأبشروا إذن بشريات كثيرة للمؤمنين والمؤمنات سواء كان في الحياة الدنيا أو بعدها. ثم قال يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا. ولنا أن انظرونا تحتمل معنيين: انظرونا ترقبون استنونا، وانظرونا انظروا إلينا. ولم يقول انظرونا بمعنى انتظرونا. يقول قائل لماذا لم يقل البيان القرآني انتظرونا؟ ليش يقولوا انظرونا؟ انتظرونا فيه مشقة أكثر. لا، انظرونا فقط نقص من الكلمة باش ما يدخلوش عليهم، باش يخذوا مهلوب باش يملوه. مش مقاس انتظرونا، انظرونا أو انظرونا انظروا إلينا. إذا نقتبس من نوركم لأن النور عظيم. نقتبس لن نأخذ من نوركم، سنقتبس فقط نقتبس من نوركم. قيل ارجعوا وراءكم. الظاهر أنها الملائكة التي تقول هذا. قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا. هنا وراءكم تفسر بمعنيين.
وراءكم أي وراءكم في الشيرة اللي كنتم فيها، أرجع وراءكم ستجدون نورا. وراءكم تفهم المعنى الثاني في دار الدنيا، لأن النور فين يتحصل في هذه الدنيا. ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا. أنتم ضيعتم دنياكم، ضيعتم حياتكم الدنيا اللي فيها يتحصل النور. النور يحب يحصل هنا مش في الآخر. ولذلك ارجعوا وراءكم، قد ضيعتم شبابكم وأعماركم وحياتكم ضيعتموها ولم تحصلوا النور. ارجعوا وراءكم من باب السخرية والتهكم. فالتمسوا نورا، فهنالك النور مستولى لنا داخل لا قبل. فالتمسوا نورا، النور. ولعلي نحب نغفر فنتوسع شوية في مسألة النور. الله سبحانه وتعالى خلق نوعين من النور. النور اللي هو المحسوس الذي به نرى الأشياء، ثم نور محسوس يرى بالعيون، واللي هو ربي نور السماوات، العالم العلوي والعالم السفلي منور بهذا النور المحسوس. صحيح ولا لا؟ صحيح. طيب. وهناك نور ثاني، نور معقول بالعقل فقط، بالبصيرة يدرك. لكن هناك نور يرى بالعين، نرى به أنفسنا ونرى به بعضنا. وهناك نور يعرف باش بالعقل بالبصيرة. إذا نور محسوس ونور معقول. إذا نوعان من النور خلقهم ربي سبحانه وتعالى. لو أردنا الآيات نجيب الآيات على النور الأول والنور الثاني. بالنسبة للنور الأول، النور المحسوس، مثلا في أول سورة الأنعام ربي قال الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. لأن النور مقصود به المحسوس. الله يبارك فيك، المحسوس. الله يبارك، النور محسوس. ممتاز. أيضا قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. لنا الضياء والنور هذا هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدرهم. هذا النور محسوس. طيب نمشي للنور اللي هو غير محسوس، المعقول. نقول نوعان. النور المعقول أين نجده؟ أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. شنو نوع النور هذا؟ معقول. ده النور يمشي به في الناس. كان ميتا، مش كان ميت يعني كان في لا يتحرك لكن بلاش إيمان ميت. أو من كان ميتا فأحييناه باش بالإيمان وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. هذا النور. إذن النور هذا نور معقول. أفمن شرح له صدر الإسلام فهو على نور من ربه. شنو نوع النور هذا؟ معقول. فهو على نور من ربه. هذا نور معقول أيضا. إذن الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. شنو النور لنا؟ أيضا معقول. إذن الله خلق نوعين من النور، نور محسوس ونور معقول. وآيات تدل على النور المحسوس وآيات تدل على النور المعقول. طيب الله سبحانه وتعالى ضرب مثال جمع فيه بين النور المحسوس والنور المعقول في سورة النور. الله يبارك. في سورة النور الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله أمثالنا للناس والله بكل شيء عليم. طيب نحب نفهم شوي المثل هذا. الله نور السماوات والأرض أي منور السماوات والأرض. منور من في السماوات وما في الأرض، ومنور السماوات والأرض هو الله سبحانه وتعالى. فالنور المعنوي والمعقول والنور المحسوس موجودين هنا، لأنه أنار الكون بالنور المحسوس وأنار قلوب أوليائه عبادة بالنور المعقول. طيب الله إذا نور السماوات والأرض أي نور معقول أو محسوس فهو من الله، فهو من الله. الله نور السماوات والأرض، بما أن النور المحسوس سواء مدرك، لكن النور المعقول هو اللي يحتاج إلى بيان. فالله سبحانه وتعالى ضرب لنا مثل محسوس باش يقرب لنا النور المعنوي، النور المعقول. قال مثل نوره، إذا هو مثل فقط. خذ الكلام اللي باش تاخذه بعد كمثل.
وإذا قلت مثل لازم نحط له الصورة تقابل، كل ما نلقى مثل نحط له الصورة تقابل، بأن نشوف المثل نفهمه وبعد نشوف الصورة المقابلة نتاعو. قال مثل نوره، طيب النور مثل نور يعني المعقول، أخذ النور محسوس مهم يضرب مثل معه. مثل نور إذا المعقول اللي هو يغيب على الناس ما تفهموش الناس. قال كمشكاة فيها مصباح. ما معنى المشكاة؟ هي الفتحة في الحيط. شفت الكوة في الحيط هذيك المشكاة. ساعات قبل يعني كان قبل يجي ضوء يعني يحطوا مصباح، المصباح عملوا فتحة في الحيط باش يحصل نور. إذا هذيك هي المشكاة، اسمها مشكاة يعني في الحيط تلقى ما تخرجش من هذيك مسكرة مفتوحة من المشيرة من داخل هذيك كالمارو، فهمت؟ طيب هذيك المشكاة كمشكاة في وسط المشكاة مصباح اللي هو نور، مقصود المصباح هنا نور. إذا عندنا مشكاة هنا محسوس، هنا ناخذ على نور محسوس. إذا عندنا كوة في الحيط، فتحة في الحيط هذيك المشكاة، في وسط المشكاة عندنا مصباح قاعد يضيء ضوء، مصباح إلى ضوء، طيب نور. المصباح في زجاجة، الضوء ذاك محصور في بلار زجاجة، ونعرفوا الزجاجة تاع طيب. في الزجاجة فما فتيلة وتخرج نور لا، والفتيلة تاخذ منين؟ من الوقود نتاعها من طيب. إذا كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، فهمت؟ الزجاجة لشدة صفائها ونقائها كأنها كوكب دري، لشدة النقاء نتاعها، اللمعان نتاعها صافي إلا كوكب توقد، أو هذا المصباح هذا يوقد منين؟ من شجرة مباركة اللي هي زي الزيتون، الشجرة المباركة الزيتونة. الزيت الوحيد اللي ما يعملش دخان هو زيت الزيتون، كي تحط في وقت الفتيلة وتعمل الزيت الوحيد اللي ما يعملش دخان هو الزيتون فقط، شجرة زيتون. إذا زيتون توقد منين؟ من زيت نتاع الزيتونة، والزيتونة دي مش أي زيتونة لا، لا شرقية ولا غربية. مش معناتها لا شرقية؟ يعني جات في وسط الأرض، أي في فلسطين، أحسن زيت هو زيت نتاع فلسطين. فلا شرقية ولا غربية، في الوسط بالضبط فين؟ في فلسطين. أحسن زيت في العالم هو في كل وقت هو زيت نتاع. إذا لا شرقية، لا تنتمي معسكر الشرق ولا المعسكر لا جاي منا ولا طيب منا طيب. لا شرقية يكاد زيتها يضيء، لا الزيت نتاعها وحده كان يلمع وحده يضوي وحده، ولو لم تمسسه نار ولو ما شعلتش. قال نور على نور، النور نتاع الزيت والنور نتاع المصباح نور على نور، ثم قال يهدي الله لنوره من يشاء. إذا المعقول. طيب لكن لازم ناخذ الصورة، هذه الصورة الحسية، ناخذ خلق نور مثل فقط. مثل نوره في قلب عبده المؤمن، سمعت الآية؟ مثل نوره في قلب عبده المؤمن، كيفاش نور؟ كمشكاة، المشكاة هي الصدر، إذا يقابل الكوة الصدر تاع بني آدم، واضح ولا؟ كمشكاة فيها مصباح، المصباح هو الإيمان، الإيمان المصباح النور هو الإيمان، وجعل له نورا يمشي به في الناس، نور الإيمان. إذا كمشكاة فيها مصباح، المشكاة هو الصدر والمصباح هو نور الإيمان. المصباح فين؟ في زجاجة هي القلب. فصفاء الزجاجة وصفاء القلب المؤمن كيف سبحانك يا رب، يعني مثل رائع جدا. إذا كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، قلب الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد. منين يوقد؟ من شجرة مباركة للشريعة. إذا كان الأخرى تأخذ من زيت الزيتونة، لهنا تأخذ قلب من يأخذ من شريعة الإسلام، من شريعة مباركة زيتونة لا شرقية، لا هي رأسمالية، لا هي إشراكية ولا هي رأسمالية، لا شرقية ولا غربية، وسطية محمدية. نعم. إذا لا شرقية ولا غربية، لا ميل هك لا ميل هك، وكذلك جعلناكم أمة وسطا. إذا لا شرق. نعم. طيب إذا قال يوقد من شجرة، هذا النور اللي في القلب يجيه النور منين يجي المدد؟ من زيتونة اللي هي الشريعة مباركة، الشريعة مباركة كلها خير، من زيتون مباركة
لا شرقية ولا غربية. الشريعة هل تنتمي المعسكر الشرقي؟ هل فيها الفكر نتاع الاشتراكية؟ لا. هل فيها الفكر نتاع الرأسمالية؟ لا. إذن هي لا شرقية ولا غربية، وإنما هي وسطية محمدية ربانية. إذا لا شرقية ولا يكاد زيتها يضيء. الشريعة وحدها نور واحد، نور شريعة الإسلام نور. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور. نور الفطرة ونور الشريعة يمتزج الاثنين في قلب المؤمن، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. شوف ما المعنى كيفاش النور المعنوي. إذا الله سبحانه وتعالى خلق نوعين من النور، نور محسوس، نورا محسوسا ونورا معقول. النور المحسوس مدرك بالحواس، والنور المعقول يدرك بالعقل بالبصيرة. والله سبحانه وتعالى ربنا مثل اجمع فيه بين النور الحسي والنور المعنوي، وخاصة ضرب مثل للنور المعنوي اللي هو الإيمان في قلب العبد المؤمن باش بالمصباح في زجاجة، والزجاجة في وسط مشكاة، وتوقد هذه منين؟ يجيها المدد منين؟ من شجرة مباركة من الشريعة، من القرآن، من السنة، من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. من شدة الوحي هو لا يشعر، أما يكاد للصفاء، يكاد هو واحد ما يضويش واحد، أما يكاد يزيد، يعني يكاد واحد يكفي الشرك. ولكن لابد له من قلب، ولابد من الإيمان بفضل الآخر باش يجتمعوا بعضهم. نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله مثل الناس والله بكل شيء عليم. إذا هذا هو النور. هذا النور هو سر سعادة الإنسان في الحياة الدنيا والآخرة. هذا النور هو سر سعادة الإنسان. لن يسعد إنسان بدون نور، لن يسعد أبدا. أي مخلوق لن يسعد إلا بهذا النور. فنحن نحتاج هذا النور، نحتاجه في الدنيا، ونحتاجه عند الموت بعد الموت، ونحتاجه يوم القيامة. إذا نحن في حاجة إلى هذا النور في مراحلنا الكل. نحن نحتاج النور في هذه الحياة الدنيا. بالله بدون نور، لو أطفأنا هذا النور الحسي كيف يكون خروجنا من هنا؟ تعثر ولا لا؟ كذلك الإنسان الحياة بدون نور بتاع إيمان تعثر. أقل شيء فما تصادم، أقل شيء فما كذا. علاش؟ النور مش موجود. ولذلك المظالم توجد عندما يغيب النور، المعاصي والذنوب عندما تغيب النور. ولذلك لابد من أن نحصل النور. نعم، لن نحصل النور هذا في الدنيا أو ينفعنا في الدنيا قبل الآخرة. ولذلك ربي سبحانه وتعالى الإنسان اللي أعطاه النور عندما يسير في الطريق فيه أشواك، الطريق فيه حفر، طريقنا نحن نسير فيه أشواك، فيها شبهات، فيها شهوات، فيها أشياء كثيرة جدا. اللي ما عندوش نور يتيح في الحفر، يتيح من حفرة يقوم يعاود في حفرة أخرى، يعاود في أخرى. واللي عنده نور لا يمشي يتقي، يتقي هنا وعنده نور، عنده ضوء. قال ومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. يمشي في وسط الناس بالنور، وحتى يمشي في الناس حتى الناس تستضيء بنوره هو، بنوره هو يستضيء، واللي هو بدون الناس تمشي وراء باش تستضيء. بدون هذا النور تقع الناس في الشهوات والأهواء والشبهات ويتعثر الإنسان. وإذا عنده نور حتى إن تعثر سرعان ما لا مش هذا الطريق، لا مش هذه حفرة في قبيع حفرة، والآخر لا، من حفرة لحفرة، من حفرة لحفرة، من شوكة لشوكة، من كذا. علاش؟ كلها بسبب. ولذلك الله نور السماوات والأرض، قال مثلا نقول كذا، وقال الله سبحانه الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. ولذلك ربي قارن باللي عنده نور وما عندوش نور، عنده إيمان وما عندوش إيمان. أفمن يمشي مكبا على وجه أهدى أم من يمشي سويا على صراط مستقيم؟ كيف؟ لا. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ لا. أفمن يعلم أنه أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر الألباب. إذن لا يستوي هذا مع ذلك. إذن لابد من النور. النور لابد أن نحصله في هذه الدنيا
بلاش نور حياة ظلمة. ولذلك والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، ظلمات كثيرة. إذا من أراد أن يبدد هذه الظلمات فعليه باش عليه بالنور. فأما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. مثال فلا خوف عليهم يحزنون، عادي. فإما يأتينكم من هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. إذا سر سعادة الإنسان اتباع النور والهدى. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى ضنكا. فالضاد هذه ضيق، ضنك، والنون الكد، والكاف كرب، حقيقة الحروف مختارة. إذا من على ذلك فلا نعيش ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. إذا نحن نحتاج هذا النور، ولن نسعد بدون هذا النور في الدنيا. لن نسعد أبدا. طيب هذا في الدنيا، فما بعد الموت؟ الإنسان ينتقل من دار يعني فيها كل أنواع الإضاءة، يشعل ذا، يطفي ذا، يعمل ذا، يعني هكذا ولا؟ لكن عندما يدخل القبر ما عندوش هذا، باش يشعل هذا ولا هذا شيء، لابد له من نور باش يضيء. يضيء القبر بيت ظلمة، بيت وحدة، بيت وحشة. إذا الظلمة لابد أن نبدد الظلمة نتاع القبر باش نبددها بالإيمان، بنور الإيمان، بنور نتاع الإيمان. إذا الإيمان يبدد الظلمات نتاع الدنيا، نعم، ويبدد الظلمات نتاع القبر، نعم. أبو الدرداء واحد من تلاميذ المصطفى صلى الله عليه وسلم، كان يقري في الأجيال، يقري في التابعين. قال عادم يدرس، قال واحد يربي في واحد، قال له صم يوما شديد الحر لحر يوم النشور. يختار نهار سخون برشا وصوموا علاش؟ للحر نتاع يوم النشور. اختار نهار واحد، ما جابش عيط ناس. قال وصلي ركعتين في جوف الليل لظلمة القبور. تحب تنور قبرك ركعتين في جوف الليل. إذا صوم يوما شديد الحر لحر يوم النشور، وصلي ركعتين في جوف الليل ظلمة القبور، وحج حجة لعظائم الأمور، وتصدق بصدقة وأخفها، وقل خيرا أو اصمت. إذا لنا لابد تنوير القبر باش ينور بهذا، بل إننا نحتاج إلى النور في القبر أكثر من نحتاجه في الدنيا. لماذا؟ لأن حياتنا في الدنيا قصيرة جدا. صحيح ولا لا؟ صحيح، قصيرة جدا. ولو عمر ما عمر الإنسان. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم، حتى يوم ياسر أو بعض يوم، هذه الآية كلها. إذا نحن نحتاج نور في اليوم بعض يوم. لكن كم سنبقى في القبور ما يعلم سبحانه وتعالى، ما يعلم الله. لكن مدة أطول لنعلم برزخ حتى تفنى الدنيا كاملة. إذا نحتاج إلى نور. النور هذاك لابد المدة الزمنية مش نعيشها في البرزخ أكثر من نعيشها في الحياة الدنيا. إذا نحتاج إلى هذا النور في الحياة ونحتاجها في القبر، لأننا سنعيش في القبر أكثر من نعيش في الحياة الدنيا. فنحتاج إلى هذا النور الذي قال ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا، حتى مش ناخذ النور هذا. طيب ونحتاج إلى النور أكثر ما نحتاج إليه يوم القيامة، عندما قبل المرور على الصراط يقف العباد المسلمون الكل. الكفار ملول تجي ألسنة تاع جهنم وتلتقطهم، تعيط لهم بصوت مسموع ومفهوم بالشخص تلتقطهم الكل. كلا إنها لظى نزاعة للشوى
تدعو تعيط نادي، تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى، تدعو تنادي. إذا نادي أهل تخطفهم واحد واحد، يبقوا المسلمين ومعهم المنافقين. فلنا يبقى يعطونا كل واحد يعطى نور على قدر النور حصل منه. والله سبحانه وتعالى يعطي المنافقين نورا على ظاهر أعمالهم، ثم يسحب منهم ذلك النور فيولوا في ظلمة أشد. شوف أنت بعد النور وتطفي الظلمة تكون أشد. فلنا المؤمنين يمشيون لنا قبل العبور على الصراط، نحتاج إلى نور لنعبر على الصراط. هذا الصراط وصفه المصطفى صلى الله عليه وسلم قال هو أرق من الشعر. أرق من الشعر مش كيس مش طرود، أرق من الشعر وأدق من السيف وأحر من الجمر، لابد أن نمر عليه. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. إذا الصراط مضروب على جهنم، فوق جهنم، هو جسر فوق جهنم، ولا بد للمسلم أن يمر. المنافق باش نور باش يديها ظلمة ما يجيش يتعدى، والمؤمن يعطى النور على قدر إيمانه اللي حصل لنا. فأي إما يجتاز ولا يتعثر. فما يمر كما البرق كما الريح كما الرعد، كل واحد كيفاش يمر كأنه فوق خيل. سفيان بن عيينة رؤي في المنام فقال كيف حالك؟ قال وضعت قدمي الأولى على الصراط والثانية في الجنة. الأولى على الصراط والثانية في الجنة. من عباد الله الصالحين ما صار. إذا هذا سنمر على الصراط ولا بد والله إن منكم إلا واردها. نحتاج إلى نور باش نمر ظلمة لوطة ونار لوطة، نار وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. اللي ما يرحمش نفسه تو ما يترحمش يوم القيامة. يحب نفسه يرحمه باش يرحم بالتوبة بالإيمان باتباع النبي صلى الله عليه وسلم. إذا يحب يرحم نفسه يرحمها توبة ما بعد ثماج. إذا نمر على الصراط وكل واحد يمر، نحتاج إلى هذا النور. صراط على جهنم كاملة، شوف قديش ونمر عليه. ووسائل تاع المرور هي الأعمال الصالحة. الوسيلة تاع المرور هي الأعمال الصالحة، هي توصل ولا ما توصلش. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. إذا من كان، فإذا نحتاج إلى هذا النور. والله في هذه أشد ما نحتاج. واحد يقول يا ليتني قدمت، يا ليتني ما فعلت، يا ليتني. فإن يقول لي حصلت النور. أنا نقرأ لنا باش نحصل النور هذا، حصل النور هذا. وهذا المجلس هذا إن شاء الله يحصلنا يزيدنا في النور اللي عندنا إن شاء الله بإذن الله سبحانه وتعالى. يبارك ربي سبحانه وتعالى. إذا نحن نحتاج إلى النور في الدنيا، نحتاج بعد الموت، ونحتاج إلى النور عند المرور على الصراط يوم القيامة. أحسنت نور. ولذلك وقت تجي الناس ماشية المنافقون انظرونا نقتبس من نوركم. ما عندناش ضوء، ما عندناش نور نمشوا به، الظلمة باش نضيع من الخطوة الأولى. قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا أو لا. فاضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة من شيء المؤمنين وظاهره من قبله العذاب. هذا النور قد يقول القائل سؤال في محله لقاء الأخت: كيف نحصل هذا النور؟ كان سؤال عن سؤال لكن طيب النور منين ناخذه؟ طيب النور هذا ما يتباعش في أي مكان، يتباع أول المكان الكبير تاع النور هي المساجد. علاش؟ من الدليل. شوف كي نرجو الآية تاع سورة النور: الله نور السماوات والأرض
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. ثم قال نور على نور يهدي الله نور من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. ثم قال في بيوت أذن الله أن ترفع. في حرف جر يفيد الظرفية، في بيوت أي ظرف. في ظرف وشو المظروف؟ أي هذه النماذج النورانية فين نلقاها؟ في بيوت أذن الله أن ترفع عليه المساجد، أن ترفع، أن تبنى، وأن ترفع أن يرفع شأنه وأن تعظم. ترفع بمعنى إيه؟ تبنى وترفع تعظم. إذا في ظرفية. شو المظروف؟ النور اللي يحكي عليه مثل نوره قال في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر اسمه. إذا هذا النور هذيك. النور أنواع، الأنوار يحصلون. أولا أول نور الإيمان. الإيمان نور، نعم. إذا النور الذي هو الإيمان، من آمن فقد حصل نورا يقينا، ويكون نوره على قدر إيمانه ويقينه بالله سبحانه وتعالى. إذا النور الذي هو فيه الإيمان. الإيمان نور. اثنين القرآن. نأخذ النور منين؟ من القرآن. القرآن هو نور. الله وصف في القرآن بأنه نور. قال في آخر سورة الشورى وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه على القرآن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. إذن القرآن نور ولا لا؟ نور. إذن من أراد النور عليه أن يؤمن بالله أولا. اثنين عليه أن يصاحب القرآن ويأخذ من نور القرآن. القرآن نور. نحفظ مش حفظت تسمع كده تعالي قاعد تلم في النور، لأن ربي قال القرآن نور جعلناه نورا نهدي به. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. نور وكتاب مبين. إذن عندنا نور. نعم. المائدة أيضا كيفاش؟ في أماكن نعم في أماكن أيضا. إذن الله إذن نعم في أماكن كثيرة قالوا سبحانه وتعالى أن القرآن هو نور. إذا نحصل النور بالإيمان، نحصل النور بالقرآن، أيضا نحصل النور باتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن عندي النور أيضا باتباع السنة. شو اتباع السنة؟ مثلا قال صلوا كما رأيتموني أصلي، خذوا عني منائل النور، لأن النبي صلى الله عليه وسلم هو بدون نور. هو بدون نور. القرآن نور، الإيمان نور، والرسول صلى الله عليه وسلم نور. فمن أخذ بالإيمان يعني حصل النور. القرآن حصله أيضا النبي صلى الله عليه وسلم. كيف؟ شوفوا في وصف النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال رب العزة سبحانه وتعالى. قال يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. طيب هذه وظائف النبي صلى الله عليه وسلم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه. ثم قال وسراجا منيرا. سراج منير. شكون سراج منير؟ الرسول صلى الله عليه وسلم. وسراجا منيرا. لماذا قال سراجا منيرا؟ الله وصف الشمس بأن سراج وهاج. ايش معنى وهاج؟ تتقد فيها حرارة. إذن الشمس سراج وهاج وصف ربي هكذا، والقمر وصف نور. فربي يوصف النبي صلى الله عليه وسلم بأنه السراج لكن منير. نحى صفة الوهاج اللي تحرق من الشمس وخلاه سراج فقط وأضاف له النور تاع القمر، فجمع بين الحسنيين، بين ما في الشمس من إشراق وما في القمر من نور. ولذلك سراجا مش وهاج، لا سراجا منيرا. هذه منزلة الرسول صلى الله عليه وسلم.
إذا نأخذ النور منين؟ الإيمان من كتاب الرحمن، من سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم. أيضا نأخذ النور من مجالس النور، من مثل هذه المجالس، هذه تسمى مجالس النور. لماذا؟ كيف؟ الدليل. تعرف أن المجالس التي تحفها الملائكة قطعا يقينا، فالملائكة خاصة بمثل هذه المجالس، ما تحضر كان مثل المجالس هذه، فتحف الملائكة وتنزل الملائكة، والملائكة مخلوقة الناس، فإذا حفت الملائكة أنوارها تنعكس على قلوبنا فتتنور القلوب، فتتنور القلوب. أو من حصل النور تتنور القلوب، نعم، من غير فيها ملائكة منور نور، فأنوارها تنعكس على قلوبنا فتأخذ القلب من أنوار. إذا أيضا هذه بالكم أيضا حصدوا النور من مثل هذه المجالس، ما تفرطوش فيها. نعم الزاد، نعم الزاد. أيضا النور في العبادات في الطاعات وأولها الصلاة. النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث، قال الطهور شطر الإيمان، وقال عندهم حتى قال والصلاة نور، الصلاة نور. إذا من أراد النور فليكثر من الصلاة حتى يحصل النور، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال الصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، الصبر ضياء نوع من أنواع النور. فإذا أيضا الحسنات، فعل الطاعات، هذه كلها نور. قال ابن عباس في مؤثر عنه، قال إن للحسنة نورا في الوجه وانشراحا في الصدر وبركة في الرزق. إن الحسنة نورا في الوجه وانشراحا في الصدر، وبركة في الرزق، بركة في الرزق. وإن المعصية عكس ذلك. يعني جمع النور المعقول والنور المحسوس. نعم وهذا بركة نعم بركة. فنحصل أيضا العلم، المحطة السادسة اللي ناخذ منها كما نزوج للسيارة واحد، كل محطة ناخذ منها نوع من النور. العلم أيضا نور، كل ما نتعلم كل ما نتنور، كل ما نتعلم نتنور. أفمن يعلم أنه أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى، ما يدري عن شيء، حتى شيء ما يعلم. لا مش كيف. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ لا أبدا. ولذلك الإمام مالك عليه رحمة الله لما جاء الشافعي مش يدرس عنده، ما زال هو صبي صغير، ماذا قال له الإمام مالك؟ قال يا شافعي إني أرى عليك نورا إياك أن تطفئه بالمعصية. قال شوف عليك نور إياك أن تطفئه بالمعصية. الإمام الشافعي مرة كان هو آية في الحفظ، يحل الكتاب يتاق عليه عينيه الكل يتصدر، فكان يحط حاجة على الصفحة الثانية باش عينيه ما يشوفهاش، ما كانت تدرسها قبل الأخرى، لا هذه وبعد ناحية هذيك هذا الكلام آية. مرة لقى صعوبة شوية في الحفظ، فمشى للشيخ بتاعه اسمه وكيع يشكو إليه سوء حفظه، قال له ايش راني بديت، فأرشده شنو الطريق، فضمنها في أبيات. قال شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأعلمني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. إذا العلم نور، إذا العلم نور أو دليل علم نور. إذا شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأعلمني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. ما تعطاش النور هكاك، لابد من استقامة. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل الخيرات والبركات ومش غير. إذا العلم أيضا محطة من محطات ناخذ منها نتزود منها. فإذا هي مش محطة واحدة ولا اثنين ولا ثلاثة، كل عمل يقوم به الإنسان صالح يكسب به نوع من النور. فإذا نور الإيمان
عندما نرجع تولى الآيات قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا أو نور لنا أي يحب النور يحصل في الدنيا فضرب بينهم بسور له باب باطن فيه الرحمة. يقول قيس دخل الباب السور علاش الباب؟ هذا المنافقين وهذا المؤمنين والمؤمنات والمنافقون والمنافقات خرج بيناتهم سور. شنو الباب؟ حتى لا يظن أن المؤمنين محزوجون ومسكرين عليهم، لا عندهم باب. سبحانك يا رب، حتى في بعد سبحانك يا رب ما السور مسكر عليهم، لا عندهم باب ومشيتهم رحمة وتحب يحل مش محجوزين مش مربوطين. لا تو قالوا ينادونهم ألم نكن معكم. شوفوا خبيك من الأول يوم يقول المنافقون والمنافقات الذين آمنوا انظروا يقول كلمة فيهم حتى بعضهم ولا لا؟ حتى بعض. تو ايش قال؟ ينادونهم ألم نكن معكم. لماذا قال ينادونهم؟ بعدوا لا النور هزهم يسعى بهم نورهم الآخرين قالوا في الظلمة ولو يعيط ينادونهم. كان يقول يوم يقول من لون. شوف دقة التعبير، تصوير دقيق لما سيقع. يوم يقول المنافقون والمنافقات الذين آمنوا انظروا يقول من بعد قال ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى كنا معكم، كنا جيرانكم، كنا أحبابكم، كنا كذا، كنا نتعامل مع بعض. ألم نكن معكم؟ كنا أحيانا ندخل مساجد ناخذ خاطي فلان أو لتقييد شؤون تاع الأحوال تاع العباد. كنا معكم موجودة. ألم نكن معكم؟ قالوا بلى. شوف لنا دقة الكلام. لو قالوا ألم نكن منكم أرم قالوا لا كلا. ألم نكن معكم قاعد معي ما عادش. أما منكم لا، يعني المؤمنين لا. لأن ذلك قال شوف ألم نكن معكم. لو قالوا ألم نكن منكم نقول كلا لا ما كنتوش منا. أما معاكم كنتم معانا، تضحكوا معانا تأخذوا معانا، لكن لا رفضتم الإيمان ورفضتم الإسلام ورفضتم كذا. ألم نكن معكم؟ قالوا بلى صحيح ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فتنتم أنفسكم. ايش معناتها؟ هي الفتنة عندها معاني في القرآن. من معانيها فتنتم أنفسكم أظهرتم الإيمان وأبطنتم الكفر. فتنتم أنفسكم هذا شيء صحيح. أما مؤمن ولا كافر كل واحد، لكن أنتم عملتم وجهان، أبطنتم الكفر وأظهرتم الإيمان ففتنتم أنفسكم. شكون خسر في الأخذ؟ أنت خسرتم خسرتم. فتنتم أنفسكم ما خليتوش داخل الإيمان طول صريح، وهذه فتنة. فتنتم أنفسكم هي فتنة وردت في القرآن الأربع معاني. فتنة في القرآن بصفة عامة كلمة فتنة وردت أربع. الفتنة وردت بمعنى الاختبار، هذا معنى من معاني الفتنة الاختبار. المعنى الثاني هو عدم النجاح في الاختبار. وردت الفتنة المعنى الأول بمعنى الاختبار، الثاني بمعنى عدم النجاح في الاختبار. الفتنة المعنى الثالث هي الحرقان بالنار. وردت كلمة فتنة بمعنى الإحراق بالنار. وهذه المفاتيح يعرفهم كي تعدى يولي واحد يحل واحد، ما يقولش علم التفسير. إذا المعنى الأولاني الفتنة هو الاختبار، عدم النجاح في الاختبار فتنة. ثلاثة الفتنة والإحراق بالنار. الفتنة بمعنى الرابع هي الحجة. هذه الأربع معاني وردت بها في القرآن. فكي تعرض للطالب العلم يعني يفهمهم يولي كل مرة وحده يعرف. هاي نعطي من الأمثلة. يقول يوم هم على النار يفتنون. ما معنى يفتنون؟ يحرقون. لأنها معنى الإحراق، بمعنى الإحراق. طيب كيف يقول وما كان فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. حجتهم. إذا حجتهم وما كان فتنتهم عنده حتى حجة إلا أن قالوا والله يوم القيامة. عليش هكا يحفوا بربي ما كنا مشركين. هم كانوا مشركين.
ما عندهم حتى حجة. وما كان فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم، كذب. إذا المعنى ونبلوكم بالشر والخير فتنة امتحان واختبار. ألا في الفتنة سقطوا؟ عدم النجاح في الاختبار. نعم، هذه أربع معاني الفتنة. ماذا مش معنى خامس هذه الفتنة؟ تعالى كل أي تعرضك نجم إذا فهمت. طيب، لأن فتنوا أنفسهم لم ينجحوا في اختبار الإيمان، فأظهروا الإيمان الإسلام وأبطنوا الكفر. ولكنكم فتنتم في الآخر شكون فتنتم شنو؟ أنفسكم، لم تنجحوا في الاختبار. وتربصتم، التربص والانتظار قصد الإيقاع بالخصم. تربص به يعني يستنى فيه مش يخرج. تربصتم بالمؤمنين، ظهرتوا الإسلام، تستنى وقتاش الكفر ينتصر على الإسلام، وقت تظهروا اللي عندكم. استنيتوا، تربصتوا بالبعض. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر. استنى الدائرة تدور عدد المسلمين باش وقت ظهر حقيقته. إذا فتنتم أنفسكم، أظهرتم الإسلام وأبطنتم الكفر. 2، تربصتم بالمؤمنين، تستناوا وقتاش ينقض المشركون على المسلمين باش وقت تعلنوا حقيقتكم. وارتبتم، فيكم ريبة من رسول الله ومن دين الله، فيكم ريبة، ارتبتم. وغرتكم الأماني، قلتوا نحن على حق ونحن كذاب. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. هذا هو. ألا إنهم مفسدون ولكن لا يشعرون. الشعور لأن الإصلاح حتى بالشعور يتعرف، ولكن لا يشعرون. إذا فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني سيهزم كذا. وحتى الشيطان وقال وغركم بالله، قال إذا وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله. ما هو أمر الله؟ الموت. إذا يمني في روحه، يعيده الشيطان ويمنيه وما يعيده الشيطان إلا غرور، وما يجي الشيطان أيضا. إذا حتى جاء أمر الله الموت. أتى أمر الله فلا تستعجلوا الموت. وبعد الموت القيامة، أمر الله القيامة بعد الموت. فقال وغركم بالله الغرور. إيش معنى الغرور؟ الشيطان. لكن واحد يتسأل لماذا لم يقل الشيطان؟ في آية أخرى قال الشيطان، لأن غرور على وزن فاعول. هذه من أبنية المبالغة، لكثرة ما يغر بني آدم فقال غرور فاعول. مش غير مرة ولا اثنين وثلاث، آلاف عشرات المرات. ولذلك قال الغرور باش يبين الثقة قداش يغر في ابنه. شو ما قال الشيطان لنا وقال غرور. أخذ الشيطان كش عمل كذا. ولذلك الشيطان. ولذلك ساعات الإنسان ساعات يقول كيفاش نفرق بين الخاطر الشيطاني والخاطر النفسي. ساعات واحد يتساءل، الجواب سهل. إذا كان الخاطر يتردد على الإنسان صباحا مساء، عنده حاجة ديما قاعد تحدث فيه في نفسه، هذاك راهو نفسي. إذا تنوع راهو شيطان. لماذا؟ النفس لح، والنفس طامعة إذا أطمعتها، وإذا ترد إلى قليل تقنعي. هذه النفس في حاجة واحدة تحب تحققها. لكن الشيطان إذا جاء من باب ولقاه مسكر ما يتعبش روحه، يقول لك أنت على حق وأنت على حق، مشي لآخر. ما جاء مسكر يجي يمشي لآخر. إذا ما يتعبش نهارين وجمعة. لا، النفسي إذا تردد على الفناء، إذا يتردد في شيء في نفسك وصباحا مساء وراء من نفسك. لكن إذا كان تبدل مرة هكا الشيطان غرور يغر من الناس، أنت تكون على حق، وهذا الإيمان، وهذا شيء اسمه الإيمان، وهذا شيء اسمه هذا ممتاز، شهادة بتاع امتياز. مشي للآخر. تسكر هذه يقول أكثر، إذا أنت مرض ارتقيت في المرض، يمشي للآخر. وهكذا غرور فعول. وقال الشيطان لما قضي الأمر، لما يدخل أهل الجنة وأهل النار، يعمل الشيطان خطبة في الأتباع بتاعه بعد ما يغرهم ويلعب عليهم.
يعدهم الشيطان ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا فعولا كلام مبان. وقال الشيطان يطلع على منبر من النار ويخطب في اليضر. وقال الشيطان لما قضي الأمر دخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار. خذ بالك سجلها ربنا سبحانه وتعالى في القرآن في سورة إبراهيم. وقال الشيطان إن الله وعدكم وعد الحق. مش صراحة تو بسرعة الحقيقة. إن الله وعدكم وعد الحق ما قاله ربكم فهو الحق الصحيح ووعدتكم فأخلفتكم أنا كذبت عليكم. وبعد يقول وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. شكون اللي أنا أكرهت وحاب يصلي وقلت وجاء أزيد رسول القول؟ أنا دعوتك فقط بكلمات معسولة خفية من داخل فاستجبت.